سورة التين مكية. سورة التين مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون. والتين والزيتون. وطور سينين. وطور سينين. وهذا البلد الأمين. وهذا البلد الأمين. لقد لقد خلقنا الإنسان. خلق الإنسان. خلقنا الإنسان خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. في أحسن تقويم. ثم رددناه ثم رددناه أسفل أسفل سافلين سافلين. إلا الذين آمنوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات فلهم أجر أجر غير ممنون. غير ممنون. فما يكذبك فما يكذبك بعد بالدين. بعد بالدين. أليس الله أليس الله بأحكم بأحكم الحاكمين. الحاكمين.